السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية مجددة لكل متتبعي الكرام. أشكر كل إخواني المتواصلين والداعمين بكلماتهم الطيبة الجميلة، وأتمنى من الله أن تكون هذه الحلقات كلها إفادة واستفادة. أفضل فكرة لرسم الجبال بطريقة احترافية، دائما بالفرشاة وبألوان الأكريليك كما تعلمون. الطلاء بالأزرق ديال السماء، لاحظوا الفرشاة وطريقة الطلاء. بطبيعة الحال راني درت واحد الطبقة ديال الأكريليك بيضاء باش نلين الصباغة، لذلك كتشوفوا الصباغة كتنساب بليونة كما تشاهدون. وما تنسوش أحبابي في بداية الحلقة اشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس والضغط على زر لايك ليصلكم كل جديد من حلقات مصدق رسم. لاحظوا العملية ديال تكرار طلاء في لون السماء. غندير تدرج وندير اللون الاصفر لتحت مباشرة بعد اللون الازرق. هذا اللون درت فيه البنفسجي والازرق والابيض. لاحظوا المستوى اللي فيه اللون الاصفر. الان مني درت طلاء البحيرة لتحت والسماء، غندير تخطيط ديال الجبال بالصباغة الاكريليك لون ازرق رمادي، يعني دمجت فيه اللونين ازرق ورمادي. الفرشاة رقيقة كيف ما كتشوفوا تليق بهذه العملية ديال التخطيط. غندير جبال فقط غتملأ ليا اللوحة كلها. الكانفاس ديالي غتكون في مقدمة الصورة وفي خلفية الصورة كذلك جبال، يعني العنوان كله كيتبنى والحلقة والدرس كلها على الجبال. الآن غنبدأ في رسم السحب. لاحظوا اللون الرمادي والبنفسجي والأزرق. غنبدأ ندير واحد النسبة ديال السحب فوق مباشرة، فوق في الحدود ديال اللوحة. وأذكر اللوحة مقاس 50 سنتيمتر على 40 سنتيمتر، لوحة صغيرة كما تعلمون. ودائما بلا تكرار الكلام، الفرش تكون متوسطة وصغيرة. ولاحظوا الحدود ديال السحب، نحاول دائما نمشي في نفس الاتجاه. لاحظوا يعني الجهة الفوق كلها نملأها بنفس التركيبة ديال السحب ونفس الشكل. لاحظوا الشكل ديال السحب تقريبا متقارب. كنحاول نماسك ما بين السحب ونرابطها بهذا اللون ونحاول ندمجها ادماج خفيف من الجوانب. لاحظوا الفرشاة، فرشاة انجولو خفيفة. نحاول نكرر عملية الإدماج. الآن نضيف اللون الوردي والأبيض، نضيف عليه يعني الأبيض والقرمزي كذلك، لون قرمزي، أبيض ووردي وقرمزي، باش نخففو وندير طبقات ديال هذا اللون نداخله مع السحب الأولى. لاحظوا كيفاش عطات، ولاحظوا كيفاش تناغمات مع السحب الأخرى. نحاول ندير نفس العملية ديال التوزيع ديال السحب، ضربات بشكل خفيف بلا ما ندمجها، ونحاول ندخلها في السحب الأخرى. من بعد من غادي نعطيها مساحة نبدأ الآن ندمج فيها كيف ما كتشوفوا. لاحظوا نحاول كل المساحة اللي درت فيها السحب الأولى نعطيها هذه السحب الأخرى. الآن غندير لون وردي. لاحظوا نفس اللون اللي فيه القرمزي والوردي خففتو بالأبيض، عطى درجة أخرى ديال اللون الوردي باش ندير تدرج وتبان إضاءة على مستوى خط الأفق مباشرة فوق الجبال اللي كاينه في الخلفية. ولاحظوا الجبال راه كتبان منحانية لتحت لأنها في الخلفية وبعيدة، لذلك كتبان محدورة وقصيرة كيف ما كتشوفوا. الآن غادي نبدأ في تلوين لون ظل الجبال. اللون البني دمجت فيه ثلاثة الألوان، أحمر وبنفسجي وأسود وأبيض. خففته هنا في الجبل الآخر نفس التركيبة، إلا أنني قويت اللون الأسود. وغنبدا نغير في اللون في كل خطوة، وفي كل تغيير كنغير اللون. كل ما اتجهت يعني لطلاء آخر كنبدل اللون. لاحظوا العملية، كل ما بدلت اتجاه ديال الطلاء كنبدل حتى اللون. الجهة اليسرى درت فيها اللون البني، الجهة اليمنى غندير فيها اللون أخضر وأسود. وغندير هذه العملية الجبال كلها، لأن هذه الجهة اليمنى غتكون كلها خضرة وحشائش ومروج على الجبال وأشجار
بعيدة. هذه أشجار آسيوية، أشجار الصين واليابان وما جاورهما، دائما كتكون في هذا الشكل، طويلة ولها شكل شاهق. لاحظوا العملية ديال الطلاء، دائما كنغير اللون لتحت، كنضيف اللون أسود على الأخضر في الجهة اليمنى، كنحاول نضيف اللون أخضر خفيف ونغير. لاحظوا التركيبة الآن ديال الألوان، نحاول نغمق اللون، نضيف لون أسود على البني، وهكذا دائما تكون الألوان متغيرة في كل اتجاه، لأن هناك انعكاسات ضوئية على المنظر، خصوصا على الجهة اللي في مقدمة الصورة وهي الجبال اللي كنرسموا فيها الآن. الجبل الثاني اللون البني، ولاحظوا الدرجة ديال هذا البني ماشي هي الدرجة ديال الجبل الأول، يعني اللون أسود وبنفسجي وأحمر. دائما هاد الألوان كنحاول نلعب بهم. الجهة اليسرى درت اللون الأسود والأخضر، لاحظوا كيفاش غادي نبدأ نغير في الألوان ونداخل ما بين الألوان. وبطبيعة الحال خاصني ندمج، مني ندير هاد الألوان ندمج ما بينها وبعضها مع البعض باش تعطيني دائما تركيبة لونية متكاملة ومتماسكة. الجبل تحت بنفسجي وأسود وأبيض، ولاحظوها الطبقة الآن فاتحة كيف ما كتشوفوا، لأن الجهة اليمنى في الجبل غتكون إضاءة فيها حشائش ومروج مضيئة، على الجهة اليسرى بني، اللون أسود وأحمر وأصفر وأبيض بطبيعة الحال. الجبال اللي على أقصى اليمين فيها الأخضر والبني، لاحظوا البني فيه الأسود والأحمر، ضفت عليه الأخضر عطاه الدرجة، وندير لتحت بني بنكهة البنفسجي، يعني بني فيه البنفسجي. ثم نبدأ نرسم الآن في الجبال اللي في الخلفية بنفسجي وأزرق وأبيض، ولاحظوا هاد الدرجة ديال اللون غتبين الجبال بعيدة ولها خلفية منعكس عليها الإضاءة ديال السماء كيف ما غتشوفوا. مجرد ما ندير اللون غتبدا تبان الانعكاسات الضوئية، وهذا بطبيعة الحال راه لون الظل كما تعلمون. كنهيئ التركيبة ديال لون الظل في الجبال كلها، ثم نباشر عملية تفاصيل وتوزيع لون الضوء. لاحظوا طبقة اللون اللي كاين في الخلفية ديال الجبال بنفسجي وأزرق، لون رائع وعنده إيحاء للون السماء كيف ما كتشوفوا. لاحظوا، حاولوا تلاحظوا هذه المعلومات اللي كنعطيكم الآن باش تعرفوا العملية اللي كتتم فيها طلاء ديال ألوان الظل. لتحت غندير لون أسود وأخضر، ولاحظوا الدرجة ديال اللون غتكون حشائش لتحت ووريقات وبعض المروج. لاحظوا الموتيف كيفاش كنغيروا من جهة لجهة، كنحاول نغير الموتيف ديال النوع ديال الأوراق والأشجار والحشائش. كذلك على الجهة اليمنى ديال الجبال كندير أشجار مثل أشجار الدوم، لتحت غتكون مروج باللون الأسود والأخضر. التركيبة ديال اللون الأسود والأخضر غتملأ ليا لتحت باش يكون بساط ديال المروج. غادي نحاول نغنيه باللون الأخضر كيف ما غتشوفوا من بعد. ثم غنوزع لون بني مرة أخرى، غادي ندير فيه بعض الأتربة وأحجار اللي لاصقة في الجبال. لاحظوا درجة اللون، درت البنفسجي والأصفر والأحمر والأبيض ونوزعها بهذا الشكل. لاحظوا الطريقة ديال التوزيع، غتكون هنا عفراش، من بعد غندير لها التفاصيل ديالها اللي غتبين الأحجار والأتربة. وبطبيعة الحال ما كنديرش طبقة واحدة، يعني كنغير من اللون، أحيانا نضيف الأحمر أحيانا نضيف الأصفر، ثم كتشوفوا كيفاش كيتغير اللون من جهة لجهة، لأن هذه المسألة خاضع لها القانون ديال الإضاءة والانعكاسات اللي كاين في المنظر. الآن السكين غادي بنفس الطبقة ديال اللون نضيف الأبيض، لاحظوا، وندير تفاصيل غتبين لي الأحجار والأتربة اللي كاينة في الصخور. هنا نبدا بها هي الأولى لأنني غنغطيها من بعد بمروج وأشجار، وغتشوفوا العملية كيفاش غتكون. دائما نمشي الجهات اللي فرشت باللون ونديرها كفراش، كذلك الطبقة الثانية من اللون، ثم ندير بعض التحديدات ديال لون الظل باللون البني قاتم باش نحدد المساحة ديال الأتربة اللي كاينة في الصخور
ونبدأ في توزيع الحشائش والأشجار والمروج بفرشاة الأنجولو باللون الأخضر. الطبقة الأولى غتكون غامقة ديال اللون الأخضر طبيعة الحال، لأن اللون كيكون فراش كيعطي الدعم للألوان الأخرى اللي هي ألوان الضوء اللي غادا تستقبلوا بواحد القوة كيف ما غتشوفوا. ولاحظوا المساحات اللي غنوزع فيها اللون الأخضر في هذا الجبل الأول. وتا طبقة اللون الأخضر غنحاول نغيرها، غادي نلعب بثلاثة الألوان، أسود وأخضر وأصفر وأبيض. هاد 4 الألوان نحاول نلعب بها باش نزيد وننقص على حسب الإضاءة اللي غنبغي وعلى حسب طبقة اللون اللي غندير في الجبال. لاحظوا دائما الضربات كنغيرها. الآن درت طبقة أخرى من اللون الأخضر باش نعطي إضاءة وتبان الحشائش والأشجار في الجبال. لاحظوا ضربات ديال فرشاة الأنجولو الرائعة كتبين المروج والحشائش. ثم لتحت كذلك الجهات اللي فيها الظل كنخليها ونعطي إضاءة من الجوانب باش يبقى يبان لي دائما كما أقول دائما الظل والضوء. وهذه المساحة المظلمة غنوزع فيها اللون الأخضر ونخلي جهات مظلمة. وحاولوا دائما تركزوا مع الضربات وطبقات اللون اللي كنستعمل هنا دائما بالأخضر. اللون الأخضر اللي غادي نوزعه بواحد الشكل اللي غادي يتناغم. غنضيف دائما طبقة خفيفة وطبقة خفيفة وهكذا. لاحظوا حتى نبدا نخفف في اللون. ضفت الآن اللون الأصفر. دائما غنلعب بهذه العملية باللون الأصفر والأبيض. لتحت درت مروج. لاحظوا العملية ديال توزيع الضوء مع الحفاظ على نسبة ديال اللون الظل تحت باش تبان الشكل ببعد ثلاثي. والفوق غندير لون أخضر بنكهة الأصفر. لاحظوا دائما كنغير طبقة اللون بإضافة الأصفر والأخضر ونوزع هذه الإضاءة يعني في جوانب فقط باش يبقى يبان لي لون مظلم ولون مضيء. وبهكذا كنلتمس الإضاءة في بعض المناطق فقط، لأنني إلا درت نفس اللون ما غاديش تبان الواقعية ديال المنظر والشكل اللي كنرسم فيه. لذلك دائما هذا التوزيع ديال الضوء كيبغي شيء من العقلانية. نحاول نحافظ على نسبة الضوء في المنظر ونسبة الظل كذلك في المنظر مع توزيع الألوان بدقة. لاحظوا ضربات دائما هنا وهناك نوزعها ونعطيها حقها في كل زاوية. الآن ضفت اللون الأصفر. هذا لون فستقي أصفر وفيه شيء من الأخضر، ماشي أصفر بوحده ولكن مع الأخضر. كذلك بنفس الطريقة اللي درت قبيلة غنبدا نضرب ونوزع ضربات خفيفة فقط كما ترون باش تبان كما قلت نسبة الإضاءة ونسبة اللون ديال الضوء في بعض المناطق فقط. الآن غندير اللون القرمزي مع الأبيض نوزعه في الزوايا اللي درت فيها الأتربة باش تبان انعكاسات ضوئية، لأنني في الأول بديت باللون البنفسجي والأحمر على الجهة اليسرى كيف ما كتشوف، ولذلك هذاك اللون راه هو غيعطي لي انعكاس في الجبل. هنا اللون الأبيض والأصفر والأحمر مرة أخرى باش ندير إضاءة أخرى بعد ما وزعت الحشائش. اللون القرمزي مرة أخرى باش نبين بعض الحشائش الصغيرة منعكس عليها إضاءة اللون البني. ولاحظوا الضربات بفرشاة الأنجولو الدقيقة. ثم ندير لون مظلم أو أسود وبني. لاحظوا الزوايا اللي كنحاول نوزع فيها اللون هنا باش تعطي كذلك الظلمة ويبان العمق في الجبل. لتحت كذلك لاحظوا. ثم في الحشائش وهكذا. نمشي للجهة اليمنى غادي ندير نفس الطريقة، نوزع اللون ديال الفراش ديال الأتربة والأحجار اللي غتكون لاصقة في الجبال. لاحظوا العملية الأولى راه درت فيها البني بالبنفسجي وضفت عليه الأبيض كذلك باش ندير إضاءة. توزيع بفرشاة الأنجولو. ثم ندير حشائش على الجهة اليسرى. لاحظوا اللون الأخضر الآن طبقة أخرى غيرتها، درت اللون الأزرق والأخضر والأبيض. لاحظوا كيفاش عطى. بطبيعة الحال كنضيف عليهم الأصفر باش يعطيني هذه الطبقة
والجهة اليسرى كلها كنديرها حشائش، وكنضيف عليها اللون الأبيض مرة أخرى باش نعطي إضاءة من الجهة اليسرى على أقصى الجبل. لاحظوا إضاءة دائما خاصها تبان في المنظر. الآن اللون القرمزي على الجهة اليمنى، لأن الجهة اليمنى اللون العمق فيها راه فيه البنفسجي والأسود والأحمر، لذلك هذا اللون قرمزي وبنفسجي وأبيض كيناسب اللون ديال الظل. نمشي للجبال اللي في الخلفية وغندير لون بنفسجي وأزرق وأبيض، نديرو على الجهة اليمنى ونوزع الإضاءة كيف ما درت في الجبال. إضاءة غتكون خفيفة، طبقة ديال اللون كيف ما شفتوا الأولى، من بعد غادي نضيف لها اللون الأبيض باش نعطيها إضاءة أخيرة. لاحظوا على الجهة اليمنى، أقصى الجهة اليمنى، باش يبان الانعكاس الضوئي بعيد. وبهاد جوج عمليات كنكون نهيت يعني تفاصيل الجبل. كندير واحد العمق على الجوانب فقط، عمق راه فيه لون بنفسجي قوي باش يبان عمق الجبل في الخلفية. ونمشي الجبال أخرى ديالي بنفس الطريقة، نوزع اللون البني بالسكين، ودائما اللون البني كتختلف طبقته ودرجته من جبل إلى آخر كيف ما كتشوفوا تماما. ندير هاد الطبقة فوق الطبقة الأولى اللي درت بالسكين المثلثة الجميلة وبضربات عمودية، ثم نوزع الآن الحشائش والمروج. لاحظوا هاد الطبقة ديال اللون الأخضر، الآن أخضر درت فيه هنا الأصفر والبنفسجي والأخضر. لاحظوا درت فيه الأخضر والبنفسجي والأصفر، عفوا أصفر وأخضر وبنفسجي. عطاها الطبقة، شوفوا الطبقة أحبابي، لون زيتي رائع مغاير على اللون اللي في الجهة اليسرى. ثم كنضيف اللون البني لتحت باش يعطي انعكاس الألوان اللي على الجهة اليمنى. دائما حاولوا تغيروا من اللون، وهذه المسألة راه غتعطيكم الغنى اللوني في المنظر الطبيعي. لاحظوا الحشائش والمروج، ثم نضيف اللون الأصفر والأبيض باش نعطي إضاءة من الجهة اليسرى، أقصى الجهة اليسرى. ثم ندخل اللون في الضربات الأخرى، نمشي للجبل اللي على أقصى اليمين، ثم نغير اللون بإضافة الأخضر. كنقوي الأخضر هنا، التركيبة ديالو فيها الأخضر والبنفسجي والأصفر، ولكن قويت الأخضر على الجهة اليمنى، وضربت حشائش كذلك على الجهة اليمنى، وعطيت إضاءة باللون الأصفر. دائما نعاود نضيف إضاءة أخرى بإضافة الأصفر والأبيض. الإضاءة عندي هنا خاصها تكون قوية باش تستقبل ليا حتى الانعكاسات اللي كاينه في المنظر، لأن الخلفية فيها سماء مضيئة كيف ما كتشوفوا. نعطي الآن لون بني خفيف جدا بإضافة الأبيض والأصفر والأحمر. لاحظوا الطبقة كي دايره الآن، طبقة رائعة. قويت الأبيض وعطاني هذا اللون، ودرته بالسكين بجرات عمودية خفيفة كيف ما كتشوفوا باش تعطيني تحديدات وتبان أحجار وأتربة لاصقة في الجبل واقعية كما ترون بجرات خفيفة. انتم كتشوفوا أحبابي هذا الإبداع. ما تنساوش، ونذكركم فقط ما تنساوش الاشتراك في القناة والضغط على زر لايك والبارطاج بين أحبابكم وأصدقائكم، وحاولوا ما أمكن اللي باقي ما فعلش الجرس يفعلوا إكراما للمحتوى أحبابي. الآن غنوزع هاد الحشائش باللون الأسود وأخضر على أطراف أو في سفح الجبال كلها لتحت، ثم نعطيه إضاءة باللون الأخضر. طبقة غيرتها ديال اللون الأخضر، درت نفس الطبقة اللي كاينة على الجهة اليسرى في الجبل اللي في الجهة اليسرى. ولاحظوا الضربات ديال الحشائش والأشجار والمروج اللي كاينة تما، ضربات خفيفة. نحاول ندير طبقة ورا طبقة، ونخفف دائما باللون الأصفر باش نعطي تدرج لوني وإضاءة رائعة. ولتحت دائما كنخليه باللون ديالو الأول اللي هو اللون الأسود والأخضر باش ندير مازال مروج لتحت
غتكون باللون الاخضر طبقه اخرى. الان اللون الاصفر كنضيفوا على اللون الاخضر ونوزعوا. دائما كنزيد طبقه ورا طبقه ونحاول نوزع الضربات ديولي باش نحظى وناخذ واحد الشكل ديال الحشائش رائعه. الان غندير خط افقي ديال اللون الاخضر بفرشاه الانجولو، ونخلي دائما النسبه ديال لون الظل ما بين الحشائش وما بين المروج لتحت باش نحظى بالبعد الثلاثي في المنظر. نضيف الان طبقه اخرى باللون الاصفر والابيض مره اخرى اللي غتعطيني التدرج اللوني وتبدا تبان الاضاءه في المنظر. ثم نوزع لون ابيض واصفر بضربات ونقط غتعطيني بعض الانعكاسات ورشات ديال الاضاءه في المنظر. جذوع رقيقه باللون البني درت فيها اللون البنفسجي والابيض والاحمر، ولاحظوا كيفاش كندير الجذوع رقيقه. لاحظوا ضربات ديال الجذوع الرقيقه غتبين لي بان هناك بعض الاوراق والورود والحشائش. الان غندير الاتربه باللون بني، لون بني باللون البرتقالي والاحمر والاصفر والابيض، نوزعوا في المساحه اللي بقات باللون الاسود والاخضر باش يبان تراب واحجار بجانب البحيره. نحاول نضرب بالفرشاه مسطحه باش تعطيني الموتيف ديالي كيف ما كتشوفوا. نخفف اللون باضافه الابيض وندير نفس الضربات لون فوق لون بخفه كيف ما كتشوفوا تماما. والتعليق راه ما كيغنيش على ما تلاحظون وما ترون، لان دائما الاستفاده كتكون بالمشاهده وبالشرح. الان غندير اللون الاخضر لتحت في المروج اللي درت والحشائش اللي كاينه في مقدمه الصوره. لاحظوا كيفاش حاولت ندير طلاء ديال اللون الاخضر وندير الاضاءه للحشائش باشكال مختلفه. كنغير الموتيف وكنحاول نقلب الفرشاه باش ندير موتيف اخر للحشائش بضربات هنا وهناك، ودائما نفس الطبقه ديال اللون الاخضر ونضيف الاصفر على الاخضر، وهكذا نغير من اللون وطبقه اللون كل ما حاولت نبدل اتجاه. اللون البرتقالي كذلك حشائش وورود وبعد المروج. لاحظوا ضربات كذلك باللون الابيض والاصفر. ندير هنا اتربه باللون البني والبرتقالي. لاحظوا العمليه بنفس الفرشاه. نحاول نخفف اللون باضافه الابيض مره اخرى ونديره في المروج وفي الاتربه، والضربات نغيرها كل ما بدلت النوع ديال الضربات كنبدل الالوان ونبدل الاتجاهات. الان لون بنفسجي واسود وابيض. غندير لي انعكاس ديال الجبال اللي على الجهه اليسرى في المياه. لاحظوا العمليه. الان غنضيف اللون الازرق على البنفسجي والاسود والابيض، وندير هذا اللون لتحت على الجهه اليمنى. نعطي اللون البني باش يبين لي انعكاس الجبال في المياه، ويبقى اللون الاول كيف ما شفتوا. ونحاول ندمج اللون بالفرشاه ديالي بضربات خفيفه. لاحظوا. ثم نسرح اللون بضربات عريضه باش يبان لي الانعكاس. ندعم اللون باضافه البني من التحت باش تبان حتى الانعكاسات. الان اللون الاخضر والاسود والبني غنديرو مباشره تحت الجبال باش تبين لي الانعكاس ديال الاشجار والحشائش اللي كاينه تحت الجبال مباشره وتبان في المياه. لاحظوا اللون فيه بني واخضر واسود. وندير اللون الاخضر اللي في درجه الالوان اللي كاينين الفوق باش يبان لي انعكاس قوي بنفس الفرشاه. ضربات كيف ما كتشوفوا من الفوق لتحت وجرات. كنحاول نخطف الفرشاه. الان غنجيب السكين ديالي لون ابيض واصفر وازرق. غندير خطوط غتبين لي الانعكاس ديال المياه بكل سهوله. خطوط افقيه غتعطيني وغتختم لي المنظر الطبيعي ديالي. لاحظوا الضربات. كنحاول نحط فقط السكين الرائعه الطويله، سكين كتساعدني في مثل هذه الضربات
وكتليق لمثل هذه الضربات، وكذلك في تحديد بعض الصخور وبعض الجذوع وهكذا. لاحظوا. ثم نزيد اللون البني في الأتربة اللي كاينه بجانب المروج بضربات خفيفة، لون بني مغاير للون الأول. وكذلك غنديرو في الحشائش اللي في المقدمة، وندير إضاءة باللون الفستقي الأخضر، نوزعو بالفرشاة الأنجولو. لاحظوا الضربات، شكل الضربات، توزيع اللون ديال الإضاءة. دائما كنغيرو من طبقة إلى طبقة، كنضيف اللون الأبيض والأصفر مرة أخرى باش نعطي إضاءة في المروج بخطوط أفقية. وندير هنا كوخ منزل باللون الأسود الظل ديالو، ندير هنا طاحونة ديال الماء باللون الأسود والأحمر يعني بني. ولاحظوا الشكل ديال الطاحونة كيفاش غتكون بخطوط الطول والعرض. كندير خطوط عريضة وخطوط طويلة متقاطعة، وندير واحد دائرة بيضاوية اللي غتدل على طاحونة فيها واحد القرص وفيها أسلاك من الجوانب، دائما بفرشاة لسان الطير. ثم نعطي إضاءة باللون البني للمنزل من الفوق. ولاحظوا درجة اللون، نخففه كذلك، ونبدأ نعطي الإضاءة باللون أبيض وأحمر، ورتوشات غادا تنهي ليا هذا المنظر الطبيعي ديالي، خفيفة، نوافذ وأبواب لون أسود لون أبيض. نحاول ندعم اللون وندير دخان متطاير باللون أبيض وأزرق، نحاول ندمجو. ندير ضباب باللون بنفسجي وأبيض، ندمجو بالأصبع ديالي، نضيف ليه اللون الأبيض مرة أخرى باش يبان خارج من بين الجبال. لاحظوا ندعمو باللون الأبيض باش يجي خفيف. الانعكاس الضوئي ديال البحيرة لتحت خاصو يكون حتى في الجهة اللي فيها الظل. نضيف اللون الأزرق ونختم هاد العملية بلون الضوء للطاحونة. كنتمنى من الله تكونوا استفدتوا من هذه الحلقة وخديتوا تقنيات جديدة وعجبكم حتى المنظر الطبيعي. ما تنسوش أحبابي الاشتراك في القناة والضغط على زر لايك والبارطاج ديال المحتوى بين أحبابكم وأصدقائكم ليعم المحتوى الهادف ولندعم قناة مصدق رسم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.